السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم الأخت كريمة. اليوم نديكم جولة للقبائل الكبرى في ولاية زيوزو. أنا رايحين نروحوا لغابة معروفة جدا في منطقة ياكوران، واللي هي غابة ياكوران، معروفة أشجارها الخلابة، ومعروفة كذلك بائعي الفخار والأواني التقليدية والملابس التقليدية. وكذلك فيها كذلك القرود، شوادا كما نقولهم بالدرجة تاعنا. والله جوزنا نهار الشباب، وخممت قلت علاش ما نديرش فيديو ونتقاسم معاكم هذا لا جورني اللي فوتها فريمون. تمنيت لو كان راكم معايا وتشوفوا منطقة القبائل شحال يعني شابة وغنية بتقاليدها، لأنه القبائل كما يقولوا مازال شادين في عوايدهم، مازال شادين في التقاليد تاعهم، في اللباس التقليدي وحتى الأواني. هنا كما راكم تشوفوا المجموعة الأولى من التصوير تاع الأواني. دخلت، هذا هو المحل الأول تاع الأواني. يعني قعدوا معنا وشوفوا الفيديو الآخر، لأنه في الأخير كذلك دخلت لواحد المحل فريمون فيه أواني، يعني على بالي بلي راح تعجبكم، لأنه مهما شفتوا ومهما يعني قدمت لكم يعني البعض من هاد الأواني التقليدية، يعني ما نقدرش نصور كلش، لأنه كل ما ندخل عند واحد يبهرني أكتر من التاني. هنا كيما راكم تشوفوا هنا مجموعة، يعني ماشي غير الأواني، حتى لي كادر، حتى اللباس التقليدي، حتى يعني الحاجة اللي يزينوا بها الدار. كما راكم تشوفوا هاد الألواح هادي خاصة بالمطلوع، خاصة بالكسرة. هذا سيرفيس انا شريت منه، المره الجايه ان شاء الله نعمل لكم الفيديو باش تشوفوا السيرفيس ديالي اللي شريته. هذا فخار الاصلي، اللي كما نقولوا حتى المغرب الشقيق، يعني عندهم يعني ينتسب لهم هذا الطاجين، لكن ما يمنعش انه الجزائريين كذلك يخدموا منه. هذا الفخار النوع الجيد ونوع الرافع. هذا التقليدي الجزائري بيان سور، مخدوم على شتى الالوان كما راكم تلاحظوا. حتى الثمن تاع هاد الصوالح كامل، يعني الثمن تاعهم ماشي غالي بزاف، يعني في متناول الجميع. راكم تشوفوا هنا مزيج بين الأطباق، طاجين المغربي والطاجين الجزائري. يعني المغربي هذاك اللي عنده جاي شغل كيما لا بيراميد الفوق. هنا جولة خارج المحلات في طريقنا بيان سور للغابة تاع ياكوران. يعني وانتو تمشوا في طريق تصيبوا شحال من محلات. فوالا هنا رانا نمشوا باش نروحوا غابة ياكوران. كما قلت لكم طريق كامل وانتو تشوفوا المحلات لبيع الملابس والأواني التقليدية اللي معروفة بزاف، واللي هو الفخار. هذه بعض من الصور واحنا ماشيين في طريق، قلت ناخد شوية صور كذلك هكذا باش تكون عندكم يعني نظرة على هذه المنطقة الجميلة اللي اسمها ياكوران. هي بلدية تربط بين تيزي وزو وولاية بجاية. يعني هذا الطريق اللي يدي لولاية بجاية. هنا راكم تلاحظوا هنا قريب نلحقوا هنايا الغابة تاع ياكوران.
كما قلت لكم من البدايه، يعني من الخرجه تاع عزازكاو البدايه تاع ياكوران، يعني بين عزازكاو وياكوران، يعني تلقاو كامل هاد المحلات. هنا حبسنا، يعني توقفنا شويه، لقينا مجموعه من القرود كما راكم تشوفوا. لقينا هاد العائله الصغيره متكونه من الاب والام، وراكم تشوفوا داك القرد الصغير يا مامي يهبل، هاوليك راه يبان صغير ما راهش يبان مليح. فوالا حبسنا هنايا، لي فامي كامل حبست. قلت نصور لكم شويه هكذا باش نشوقكم، وان شاء الله يا ربي نتمنى تزوروا هاد المنطقه. فريمون ما شاء الله، يعني بلدنا شابه وخاصه يعني كنشوفوا انه مازال يعني محافظين على الثروات الحيوانيه. يعني تشوفوا مازال عندنا القرودة هكذا في طريقته. بكري كنا يعني نشوفوهم غير في التلفازة، ولا نشوفوهم في حديقة الحيوانات. لكن الحمد لله، يعني ما زالت هذه النوعية من القرود يعني متواجدة بكثرة في غابات مثل غابة ياكوران، وغابات كذلك شريعة، وكذلك كاين في بجاية. راح نكملوا طريق، لكن من قبل ما نكملوا طريق لازم نشوفوا المجموعة تاع القرود هايلك ما تبان مليح في الشجر. فوالا هنا رانا لحقنا غابة تاع ياكوران كما راكم تشوفوا. كاين طاولات في الغابة، وراكم تشوفوا لي فامي يدوا معاهم الماكلة ويفطروا لتما. شوفوا ديك الاشجار، شوفوا ديك الطبيعه، يعني ديك الشمس، يعني فريمون منظر راكم تشوفوا فيه، يعني تحبوا تقعدوا تما تسولاجي، ولا غير فريمون تسولاجيو. راني نشوق فيكم باش تزوروا هذه المنطقه، لانها والله منطقه رائعه، يعني مزيج بين الطبيعه و كما نقولوا الصناعة التقليدية تاع بلاد القبايل. كما قلت لكم بلاد القبايل يعني كاين بزاف اللي يعرفها بزيت الزيتون، لكن انا نقول لكم انه بلاد القبايل غنية بالكثير والكثير من التقاليد، كما شفتوا الاواني الفخارية. والمرة الجاية ان شاء الله يا ربي يقدرني ولا صبت كيفاش نصور لكم المحلات لبيع الملابس التقليدية تاع القبائل، يعني الجبة تاع القبائل هذه هي. وحتى الملابس مودرن تشوفوا الجباب درك الله يبارك، يعني نوعوا فيهم ما شاء الله. شوفوا ديك الغابة، شوفوا ديك يعني يعجز اللسان عن التعبير. وراكم تشوفوا معايا آه، نخليكم مع هاد الأشجار وهاد الطريق. هاي ليك البلاكا يا كورن. احنا على كل حال نقولها يا كورن، لكن بالعربية يعني كي يكتبوها ولا بالفرنسية يقول لها يا كورن. هذه هي. شوفوا العائلات يعني ما شاء الله. يعني هذه هي الخرجة تاع اليوم، خليت لكم شوية تاع الصور. نتمنى تكون نالت الإعجاب تاعكم، وتكونوا استمتعتوا بمشاهدة هاد البلدية الصغيرة اللي كيما نقولوا وحدة من البلديات اللي فيها غابة. وشوفوا هنايا، هنا رانا مع المحل الثاني لبيع الفخار. يعني هذا المحل فاخر، لاحظوا معايا الاواني والصناعه التقليديه تاعهم. يعني كل ما تشوفوا حاجه تقولوا ما نديش هذه ندي هذا. انا صراحه نتحدث على نفسي، يعني كي بديت نخير واش نشري، حرت واش نشري، نرفد هذه ونحط هذه. وشوفوا بعينيكم وانتو تحكموا. وكما قلت لكم الفيديو الجاي ان شاء الله
راح نصور لكم مجموعة من الأواني اللي شريتها من هذه المنطقة الجميلة الرائعة، بلدية ياكوران. صناعة تقليدية تاع الفخار معروفة جدا في ولاية تيزي وزو، وحتى في ولاية بويرة وولاية بجاية، لأنه تقريبا هي نفسها. نتمنى تزوروا المنطقة هذه وتقتني البعض من هذه الأواني الرائعة من التراث الأمازيغي. إذن يعني صورت لكم الشيء اللي قدرت نصوره العيون الناس العزيزة الغالية اللي تحبني ودائما تتبعني ودائما تشجعني. هذه مجموعة من الصور من الفيديوهات درتها خصيصا الأحباب العزاز الغاليين. ربي يخليكم ليا إن شاء الله، وربي يخلينا ليكم، وربي يقدرني باش دائما نعرفكم بمنطقة من مناطق القبائل الكبرى من ولاية تيزي وزو. هنا حبيت نعرفكم فقط هادو كما نقولهم طاجين اللي يطيبوا فيه الكسرة ويطيبوا فيه المطلوح. هذا مخدوم باليد، تراث تاع جدودنا، كانوا يخدموه نساء تاع الزمان، حراير تاع القبائل. هذه هي. الآن أنا في طريق العودة إلى المنزل، لكن قبل ما نغلق الفيديو هذا نتمنى تكون عجبتكم هذه الفكرة اللي هي نقدم لكم في كل مرة منطقة من مناطق القبائل. إذا عجبتكم الفكرة ما عليكم غير تخلونا تعليقات أسفل الفيديو. راح نتلاقاو في ملتقى آخر، عفوا فيديو آخر إن شاء الله مع فكرة أخرى إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام. السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم الأخت كريمة. اليوم نديكم جولة.